نموت على بلادي والديا، نجمة في السماء مرايا مغربية، جماعة الخير براد وصينية، وعطيوني الكاس نهزو بديا، هي بخطر لي هاز كليب وعلينا كيا، وراها ديالنا صحراء مغربية، يا فين ما مشينا يفرحوا بيك وبيا. ليدي يا طلقوا الخيل يجري قادين بها ما بكري، غنوضوا حلا رباط كازا دكالا، هادي الهدي وهذا خمسة في عيني الحسادة، وحنا هازين بالعلاوي الخياب الدبات. وهاك القفطان جلابة شوفوا الزين. صافي كنعملو الدغميره باش ما تجيش خاوية. بسطيله هي العامره، العامره اللي كتجي بسطيله مزيان. صافي دابا كنعمل الدغميره. وقف وقف. صافي دابا غادي نعمل اللوز. هانتوما كتشوفوا كيفاش عامرة. انا عملت في المقله اللي كنعمل فيها الرغايف. صافي كنكمل هيدا كنعمرها باللوز مزيان وكنطويها وصافي. هادشي اللي كاين. البسطيله ديالي من بعد ما لمطتها، يعني كلشي كيعرف يلمط بسطيله. صافي واخرها تكون حتى هي بحال هادي. ملي غادي تطيب والتزيين غادي نعملو معكم ان شاء الله. كما كتشوفوا معنا البنات، من بعد ما ساليت البسطيله ديالي زينتها على هذا الشكل هذا، وكل واحد كيزين على حسب الذوق ديالو. ونتمنى منكم تشجعوني ب les likes وال partage. الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله.